I was dressed all in pink when I was a little girl. Felt soft and yet so delicate with ribbons in my curls. خصل بتكفي لترسم بسمة هو عطاء من نوع آخر، عطاء ينبع من الإحساس بألم الذي يعيش المعاناة مضاعفة، عطاء يتقاسم من خلاله المتبرعون والمرضى الوجع لينقلب فرحا وأملا في الوقوف من جديد. إلى صيدا مول توفد المتبرعون من مختلف المدارس والجامعات والمؤسسات في المدينة، فأتوا نساء وأطفالا وحتى رجالا للتبرع بسنتيمترات من شعرهم إلى مرضى سرطان الثدي، سنتيمترات قد تكون كفيلة في زرع القوة في نفوس هؤلاء للمضي في محاربة المرض لأجلهم ولأجل من أحبهم وأحبوا. أنا كثير بحب أقدر الجانب الإنساني اللي فيي، فقلت إنه هيدي خطوة أكيد بتخليني أحس من جواتي إنه أنا ساعدت برسم بسمة على وجه طفل أو على وجه حدا عم بيعاني من هالمرض. مستشفى حمود الجامعي وضمن نشاطات المساءلة الاجتماعية السنوية التي يقوم بها نظم حملة التبرع هذه بالتعاون مع الجمعية اللبنانية لأطباء التورم الخبيث، وكعربون شكر قدم المستشفى شهادة تقدير للمتبرعين مع وردة زهرية اللون. هذه الأمراض ممكن الواحد يتخطاها وممكن يداويها، وإنه بدها مساعدة من المجتمع ومن الأهل حتى يتخطى مرحلة العلاج اللي منها سقوط الشعر. ولأن العطاء هنا لا يقتصر على تقديم الشعر فقط، كان لافتا تطوع مجموعة من الشباب من جمعية كاريتاس والجمعية اللبنانية الدولية للتدريب والتنمية في هذه الحملة التي تهدف إلى بث التوعية الصحية عن مرض السرطان. وهذا الشعر اللي بيقصوه الستات بنصنعه وبنعمله شعر مستعار للمرضى بدون أي كلفة بالتعاون مع أرقفة للشعر المستعار، هو لأنه عم يصنع لنا الشعر. هدف الحملة تأمين كمية كبيرة من الشعر الطبيعي للتمكن من صنع الشعر المستعار وتوفيره لكل امرأة تعاني من السرطان، خصوصا اللواتي يعجزن عن شرائه لمساعدتهن على التأقلم مع الأعراض الجانبية للعلاج الكيماوي وتحسين صورتهن ورسم بسمة على شفاههن في رحلة المعاناة مع المرض.